السلام عليكم الطلبه ديالنا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الكور مهم اللي هو الترموشيمي. الناس اللي كيقراو الترموشيمي اس ام بي سي اس في تي اس تي اي بي سي جي وكاينين لي زوطخ فيليير. اول حاجه في الكور ديال الترموشيمي عندنا 4 ديال الوحدات، يعني 4 ديال لي شابيتر. عندنا الشابيتر 1 اللي هي جينيراليتي. شنو هي الجينيراليتي هذا؟ يعني شنو هو الهدف من هذا الترموشيمي. اول حاجه غنرجع معكم للترموشيمي، يعني الترمو، هاد التسميه ديال الترمو شنو كنعني بها؟ ملي كنقولوا الترمو عنده علاقه بدرجه الحراره، يعني لا طومبيراتور. ركز معايا مزيان، هاد الترموشيمي هاد لي شابيتر كاملين غادي ندوي بزاف على درجه الحراره، يعني لا طومبيراتور. وعندنا هنا الكلمه ديال الشيمي، وملي كنقولوا الشيمي يعني عندنا 3 رياكسيون. شنو هما لي رياكسيون؟ عندنا رياكسيون اسيدو بازيك، رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون، ولا رياكسيون اورغانيك يعني الكيمياء العضويه. هذه الناس ديال الباك 2020 راه ما خدموهاش وقالوا ما تحطاش ليهم حتى في الامتحان الوطني. المهم انا غندير لها واحد الغابيل. بالنسبه للجينيراليتي يعني قلنا كاين التيرمو غنخدموا على درجه الحراره، وكاينين لي 3 رياكسيون. ثاني حاجه غنخدموا على لي زيتا. شنو هما لي زيتا؟ هما الحالات، يعني حاله صلبه، حاله سائله، وحاله غازيه. مثلا الا حطيت هنا ليطا سوليد كنسميوها حاله صلبه، غتمشي لينا ليطا ليكيد يعني حاله سائله، وغتمشي لنا ليطا غازل يعني من الحاله الصلبه للحاله السائله. عندها واحد السميه، يعني الا مشينا من الحاله الصلبه للحاله السائله كنا كنسميوها انصهار اللي هي فيزيون، هذه غنخدموا بها بزاف حتى هي. ولا مشينا من ليطا ليكيد ليطا غاز يعني من الحاله السائله للحاله الغازيه كنسميوها فابوريزاسيون يعني تبخر. مثلا باش تفهموا هذا المثال هذا ديال سوليد ليكيد غاز، مثلا خدينا الماء يعني اش دوزو غلاس، يعني اش دوزو غلاس يعني غيكون سوليد. لاش غيتحول ليطا ليكيد يعني غنديرو اش دوزو ليكيد، يعني من السوليد ليكيد شنو قلنا كنسميو فيزيون. عاوتاني من اش دوزو ليكيد غادي نتحول لاش دوزو غاز، يعني هذه غنسميوها فابوريزاسيون وهذه فيزيون. هادشي عندنا مازال في لي جينيراليتي. اهم حاجه عندنا في الجينيراليتي هما لي فاريابل ديتا. شنو هما الفاريابل ديتا؟ راه ساهله، ملي كنقولوا فاريابل ديتا راه هي العلاقه ديال لي غاز بارفي بي في ايكال ان ار تي. اذا بي في هذه كتعرفوها حتى هي ان ار تي. دونك حنا في هذا الكور غادي ديال الترموشيمي غندويو بزاف على لا طومبيراتور، وندويو على البريسيون والفوليوم، لا كونتيتي دو ماتيير كميه الماده، لا كونسونطراسيون ماسيك، هادو سميت جد غادي نعرفوهم ان شاء الله. فراكسيون مولار حتى هي غادي نعرفوها. دونك هادو هما الحوايج اللي اساسيين عندنا في لي جينيراليتي. دونك قلنا هاد لي شابيتر بربعه كاملين غندوي بزاف على لا طومبيراتور وعلى هاد لي 3. دونك بروميير شابيتر قلنا لي جينيراليتي، ما تنساش غادي نركزوا على درجه الحراره وعلى هاد 3 التفاعلات. دوزيام شابيتر يعني الفقره الثانيه او الوحده الثانيه ابليكاسيون دي بروميير برينسيپ على شيمي. بروميير برينسيپ غتشوفوا في الترموديناميك، يعني الترموديناميك كندويو في الكوتي فيزيك. هنا بروميير برينسيپ في كوتي شيمي. هاد بروميير برينسيپ على شيمي غندويو على لي زينيرجي يعني الطاقه. اول طاقه كتعرفوا اللي هي الشغل يعني لو ترافاي، كي كنسميوها لا شالور حتى هي طاقه. كاين عاوتاني لينيرجي انترن يعني كنسميوها دلتا اي، اذا هذا كنسميوه لو ترافاي، لا شالور، لينيرجي انترن. وعندنا واحد المصطلح جديد اللي هو دلتا اش كنسميوها لونطالبي، نكتبها هنا. يعني هذه كنسميوها لونطالبي، سوا لو ترافاي، لا شالور، لينيرجي انترن او لا لونطالبي، هادو كاملين سو فورم دينيرجي والونيتي ديالهم هي الجول. دونك بروميير برينسيپ على شيمي غندوي على لي زينيرجي. دابا غادي نشوفوا دوزيام شابيتر او لا تروازيام شابيتر ابليكاسيون دي دوزيام برينسيپ، يعني هذا دوزيام برينسيپ على شيمي. يعني حنا كما قلنا كاين بروميير برينسيپ و دوزيام برينسيپ، كاينين في الترموديناميك وكاينين في الترموشيمي. غير في هذا الترموشيمي غندويو في الكوتي شيمي. دوزيام برينسيپ على شيمي حتى هو غندويو فيه على لي زينيرجي، ولكن غنتبازاو على من؟ على بروميير برينسيپ. شنو هما لي زينيرجي اللي غندويو عليهم هنا؟ كاينه دلتا اس. هاد دلتا اس لا فارياسيون دو لونتروبي، لا فارياسيون دو لونتروبي بلا ما ترجموهم بالعربيه حيت هادو كاملين لي زينيرجي. وكاين عندنا عاوتاني دلتا جي، هادي قلنا لونتروبي
وهذه كتسمى لونطالبي ليبر. لونتروبي وهذه كنسميوها لونطالبي ليبر. حتى هادو دي زينيرجي. الا بغينا نخدموا دلتا اس ولا دلتا جي راه كنعتمدوا على لي زينيرجي اللي كاينين في بروميير برينسيپ ضروري. دونك هادي حتى هما دي زينيرجي، غير هادي لينيتي ديالها هي الجول بار كيلفين وهادي لينيتي ديالها هي الجول، يعني كاملين كيتسموا دي زينيرجي. الوغ دابا غنشوفوا اخر شابيتر اللي هي الشابيتر نيميرو 4 وكيركزوا عليها بزاف نهار ليكزامان، يعني لي بوان بزاف كيكونوا في هذا الشابيتر نيميرو 4. شنو هي الشابيتر نيميرو 4؟ ليتيد ديزيكيليبر شيميك، يعني مجموعه او دراسه توازن كيميائي. شنو هو التوازن الكيميائي؟ هما دوك التفاعلات اللي عندنا سواء اكسيد اختزال، اوكسيدو ريدكسيون ولا اسيدو بازيك ولا لي رياكسيون دو لا شيمي اورغانيك. مزيان اي رياكسيون، اسمع اي رياكسيون كيف ما كانت كيكونوا فيها لي رياكتيف كيعطيونا لي برودوي، يعني لي رياكتيف كيعطيونا لي برودوي. اي رياكسيون كيف ما غادي تكون. ملي كنقولوا توازن كيميائي كيف ما شفتوا في الباك دويتو على ثابته التوازن، وحتى هنا في هذا الشابيتر هذه نيميرو 4 حتى هنا غندوي على ثابته التوازن اللي هي كونستانت ديكيليبر. نكتبها هنا دا كنسميوها سي تي اي، يعني كونستانت ديكيليبر. شنو كتساوي كونستانت ديكيليبر؟ كيف ما شفتوا في الباك كديروا لي برودوي سور لو رياكتيف، لي برودوي سور لي رياكتيف. غير هاد كونستانت ديكيليبر في هاد الشابيتر هادي اولا في الكور ديال الثيرموشيمي فيها بزاف ديال الانواع، يعني عندها علاقه بزاف ديال لي فاريابل. مثلا الا حطينا هنا او عندها ثلاثه، بالاحرى عندها ثلاثه، سواء كنقولوا كونستانت ديكيليبر عندها علاقه بالضغط اللي هو البريسيون، اولا كنقولوا كونستانت ديكيليبر عنده علاقه بالتركيز اللي هو الكونسونطراسيون، اولا كونستانت ديكيليبر عنده علاقه باش باكس اللي هو لافونس اكس اولا تقدم اكس. دونك في الثيرموشيمي كيف ما قلنا الشابيتر نيميرو 4 هي اللي كنركزوا عليها نهار الامتحان، وضروري غنديروا ليتيد ديال هذا الشيء، وما تنساش راه يكون عنده علاقه بدوزيام برينسيپ و بروميير برينسيپ. دونك كانت هذه البريزونطاسيون ديال الكور ديال الثيرموشيمي. دونك نبقى لي غنودعكم، استودعكم الله.